اليوم، وهو نتاج فترة لا بأس بها من التدريب والتأهيل في مقام المعرفة القتالية الدقيقة للتعبير عن الانتصار للحق والمبادئ وضد الظلم والطغيان والاستبداد. ما يمر به الشعب الفلسطيني شيء مخالف للطبيعة الإنسانية ولما يجب أن يكون عليه الحياة في حفظ الحقوق وامتلاك الأرض لأهلها. والجهاد يا غزة يا فلسطين معكم كل اليمنيين انكارا للجرائم البشعة بحق الإنسانية. أولئك هم الصادقون.